سمية حبايبي personal ambassador باش تكون معايا اليوم في ال première partie نتاع ال journée هذيا. انا حاتم بن يوسف، Google Student Ambassador Advisor، best Google Student Ambassador في ال MENA region عام على اكثر من 90 ambassador قدام العالمية الكل. برافو برافو. وال community manager نتاع Google Developer Group تونس اللي هي GDG تونس قبل بال les événements نتاعنا. تعرفوا ايش؟ تعرفوا ايش؟ Sachant que GDG تونس وال groupe الكل GDG. انا ما نفهمش معناها c'est quoi le truc، معناها علاش يعملوا في بعضهم هكا؟ Donc انت لازم معناها تخيل انه العباد باش تدخل الفيديو بتاعك باش تتفرج فيها من فيسبوك ولا من Google Plus، معناها pas forcément من ال chaîne بتاعك. Donc لازم تعطيهم ديما backup story باش يفهموا بها الحكايه كيفاش، معناها باش enjoy، they should enjoy the episode as it is، معناتها مش لازم يتفرجوا في كل شيء. وحاجه ثانيه زاد دايرين برشا annotations اللي هما ديما يقول لك subscribe، تفرج في اللي بعدها، هذه اللي قبلها. نعم. يقلبوا من ناحيه. En fait peut-être انت يقلقوك، اما c'est très important على خاطر لازمك مثلا مش على الفلوس. Just for fun. Just for fun، يخدموا هكاك ناس qui sont passionnés ومغرومين. بدك تضرب 22 مليون في الشهر. Voilà. Alors باش نفهموا كيفاش نربحوا الفلوس من اليوتيوب لازم نفهموا ال fonctionnement نتاع ال monetizing ولا monétisation، ال système monétisation نتاع اليوتيوب هذا كيفاش يخدم. فما حاجه très importante العباد ما يعرفوهاش، اللي يوتيوب c'est le deuxième site le plus consulté في العالم. C'est aussi le deuxième moteur de recherche بعد Google direct. واكثر من 20% من ال temps mondial passé sur internet passé sur YouTube. Donc n'imaginez pas انه شركه كيما هكا ب les locaux نتاعها، بال serveurs نتاعها، بالحاجات هذه الكل، ب les chiffres نسمع فيهم. قطع نتفضل الفيديو بس ما دام نجاوب. Extrait. حط juste مستحيل مستحيل. اي امشي اي. هذايا Bon série، فما série روسية اسمها حاسيلو يعملوا des une brigade معناها تحارب في كل ما هو خايب عليهم في الفيسبوك. بعض اخواتنا من زمان كثر لحظة ليدرز والأمارة. Sinon ان شاء الله تعجبكم الفيديو هكا même pas 7 minutes. مازلتوا تحبوا توليو Tunisian YouTubers؟ OK، مش مشكل، حكيت لكم الوصفه السهله. لهنا باش نبداو step by step. لهنا اول حاجه لازم يكون عندك في مخك détecteur نتاع des configurations des jeux، يعني لهنا كي يجيك واحد يعطيك ال configuration نتاع ال PC نتاعو لازم انت تطلع له في ال config نتاعو شنو les jeux اللي خدموه كي ترى من 2006 ل 2013. بالله عندي GTX 525 M i5 processeur و 4 giga RAM، بالله خدموا لي les jeux. عليه. عندك بس نحب. نعم. بسام يضرب عزوز. نحن متأثرين بالانمي تاعو. Donc هذه واحدة من الفيديوهات. عندنا application على ال Play Store تنجموا تصبوها في ال smartphone نتاعكم. Déjà استعملنا ال AdMob حكينا فيه في ال publicité. حاجه باهيه، معناها تسمى application تاع gaming في تونس، تنجموا تصبوها على ال Play Store، معناها من بعد باش نحطوها على ال iPhone. توا عملنا واستدعينا دراكو. Mondial. Je pense. فهمتك. يبلغ قولوا راه لا. اللي هي انتوما شكون؟ عندك فوق الاخر نتفرج فيه. فسرها في البوت. ال contenu يكون respectueux وال contenu يكون en relation avec promote your own channel, you can get even more detailed. C'est en quelque sorte, c'est voilà, donc ça commence à bouger. Ça commence à bouger, بالنسبة لك. كان عجبك تجاوب عليه، كان جاوبك مزيان تدخل في القرار.